إني أشارك في هذا التأبين. العم أبو صالح عزيز على الجميع. طوبة مثل ما تعرفون بلد بعيدة يعني في أقصى الشمال، وكان الفرح اللي ما يحضر أبو صالح ما ينعد فرح. رحم الله أبو صالح. أخوان أحسن الكلام ما قل ودل، أحسن الكلام ما قل ودل. فأنا أقول بيوت شعر بلون البداوي، أقول حزين الدار ودل عليهم، حزين الدار ودل عليهم إعزازه ينشد الخاطر عليهم. يا قلبي شيل همومك عليهم، جديد الثوب ما يلبق علي. أقول ريت الخبر يلي وصلنا تونن غثبة اليوم شفت الجريدة. أبو صالح فقدناه وخلانا كثير مثله بالمجنة دفنا، والله مثله ما فقدنا فقيده. كثير مثله بالمجنة دفنا، والله مثله ما فقدنا فقيده. جينا نحضر جنازته وما هي مكننا بساعة، ما هي علينا سعيدة. يالله يا المعطى الضعيف اتمنى مأواه للجنة قريب يا سيدة. أبو الشهامة والشرف راح منا، أبو الشهامة والعلوم البعيدة، أبو الشهامة والشرف راح منا، أبو الشهامة والعلوم البعيدة. وبارك الله بيكم على حضوركم ومشكورين جميعاً.